في الحلقة السابقة. الموقع هو تقاطع بعدين، واحد يسمونه التاسك ستراكشر، الاهتمام بالتاسك. إنما تحدي قيادة يؤدي leadership is about setting up and managing and maintaining a social architecture، يعني بنية اجتماعية. لا قيادة بلا شجاعة، بلا courage. السلام عليكم محمد. عليكم السلام والرحمة. كيف حالك؟ هلا بالحبيب. محمد، أنا بدي أشكرك على الحلقة اللي عملناها أمس، وعلى وقتك، إنك أنت بتعطيني من وقتك بصراحة. يعني جدا بقدر هذا الشيء، وإن شاء الله هاي كلها عشان تعمل فايدة للناس، ونشارك خبرتنا وحياتنا العملية كيف كانت، ونتعلم منك، نستفيد عشان الأجيال القادمة، الناس والنشء الجديد إن شاء الله. أنت أخ حبيب كريم، حبيبي، رفيق درب طويل، وأنا أعطيك عمري كله وليس بس وقتي. الله يبارك في عمرك أبو محمد، حبيبنا، حبيبي، خلي لنا إياك يا رب. أوكي أبو محمد، في موقف تاني صار معك، وهذا كمان من المواقف اللي أنا لن أنساها بصراحة. كان ردك هيك كلمتين، ثلاثة 3 words. أوكي، إيش الموقف؟ أنا كنت بأحد الأوبريشنز، ماسك قسم في الأوبريشن هذا، ومعاي مانجرز. أوكي، نعم. هلا أنا إيش اسمه، اشتغلت مع هدول الناس لفترة، فبعرف، صرت أعرف كل واحد إيش ميزاته وإيش عيوبه، where he needs to be improved، وهالحكي هذا كله تمام. وفاجأ بالسي CEO of that operation بطلب مني to fire all these managers out of nowhere. هيك تعال مشي هدول. طب ليش؟ بس they are against our culture وهالحكي هذا كله. قلت له بس if they are، احنا we need to work on them. انا حكيت له، قلت له حتى انا بهذاك الوقت اخترعت نظرية طرزان. قال لي، فقلت له انت بتعرف قصة طرزان؟ قال لي لا، فيها يعني شنو؟ ايه طرزان، مش منه ما بيعرفهاش. قلت له لا، انت بتعرف منشأه؟ قال طبعا. قلت له هذا من رباء رود صح؟ قال قلت له خلينا نتخيل انه هدول طرزانات تربوا بقرود. ما هو طرزان لما بعد فترة قابل جين وكذا، صار بني آدم، صار يمشي زي البني آدم، وتعلم، وصار رجل مثقف، وصار عنده علم وحكي، يعني خلص صار civilian person. فقلت له يعني اتنجر طرزان وصار بني آدم بدل ما كان قرد ولا مؤاخذة. قلت له هدول الشباب اتعلموا تحت different leadership، and إذا أنت شايفهم هيك، خلينا إحنا نعطيهم فرصة إنه to learn from us، and if they didn't بنمشيهم. قال لا الحين. وصار جدال بيني وبينه، وأنا أقول لا، بدي أمشي في الموضوع زي ما أنا بدي، وهو يفرض علي غصبا عنك بدك تعمل اللي بقول لك عليه. لدرجة إنه كل الشباب اللي على الماي ليفل، اللي هو ماي يعني بيرز، صاروا يقولوا لي أنت إيش ناوي، يعني بدك يمشيك الزلمة. قلت لهم لا، أنا ما بعمل، أنا بعمل اللي أنا مقتنع فيه صح. What he's asking me to do هذا. بالآخر طبعا خلص I gave up، لأنه كان كتير هو مصر وكتير عنيد على قراره،
وصرت لما احضر الاجتماعات يعني يسمعني كلام، وبالاخر خلص I had to I surrendered زي ما بقولوا خلص. ليش هو ما ليش كان مصر؟ هو بيقول انه لازم هدول ما بيمشوا على ما عندهم مش الفاليوز والكالتشر فاليوز اللي احنا بدنا اياها. فانا قلت انا ما كنتش شايف هيك، انا كنت شايف انه واحد بس ما عنده هاي الاشي. اوكي. لانه انا بشتغل معاهم day to day يعني I know these guys مش يعني عرفت. بس انا كنت شايف واحد he's not. بس انا لم اذكر له ذلك، ما حكيت له للسي اي او. قلت له انا we owe it to them انه احنا to mold them and try يعني احنا ندين لهم انه نعلمهم هذا، واذا ما نفعوا اعطينا سنه زمن 6 اشهر زمن يا اخي، اذا ما نفعوا بنمشيهم. قال لا we cannot wait، احنا ما عندنا التايم لكجري، احنا we need to change وكذا وكذا. بالاخر طبعا انا رضخت خلص مش قادر اكمل يعني خلص. صرت خلص I decided to قررت اني امشيهم زي ما طلب مني السي او. واليوم وين كانت الموضوع كان كمان في التقييم السنوي، التقييم السنوي للناس. اوكي. نعم. فقررت انه اقول له تعال you did very well last year but you're no longer with us يعني. هيك اللي كانت رح تصير. اوف. والله في يومها انت ابو حمد جيت سبحان الله بعثك، جيت على الاوبريشن هاي. اوكي. كان عندك زياره في هذيك في البلد هذيك اللي احنا فيها. انت اجيت على هاي فانا سالتك انت اتصلت علي. انت اتصلت علي قلت لي في عندك ساندويش بدي اجي افطر. قلت له تعال، قلت لك تعال تفضل كل سندويشات البلد على حسابك. فاجيت انت طلعت عندي، كنت انا طالب لك سندويشه وهيك، فسالتك قلت لك الموضوع كيت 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 ايش اعمل؟ وانت قاعد تاكل السندويشه هيك تمدوخ. والله I swear to God. ايه رديت علي قلت لي follow your heart. الله. والله هذه. فطبعا انا it's like you know انت اعطيتني ايش بدهم هاي حقنه فايزر ضد كورونا. شايف؟ ايه. I decided to continue with my mission. طبعا ما قلت لحدا، nobody knows، حتى السي اي او نفسه يمكن هلا هو يشوف الحلقه هاي ويعرف، بس I never disclosed this to him. I never said انه سعد is backing me up وكذا وهالحكي هذا، never said that. يعني ضليتني مصر على قراري، وحاولت مع الشباب جهدي، والشباب ما شاء الله عليهم كانوا stars except هذاك الشخص whom I asked to leave. ومشيت القصة. بس أنا كلمة follow your heart هاي ما زالت ترن في أذني. كيف يعني الإدارة والمانجمنت والليدرشيب كيف ايش يعني follow your heart؟ انا مش قادر، انا بصراحه قاعد اعمل حلقات عن القياده والغامضه والهذا، وبتقول لي ليش انت بتسميني، انت سالتني قلت لي ليش سميتها قياده غامضه؟ يعني يا زلمه في اغمض من هيك؟ فاشرح لي ايش يعني follow your heart؟ ايش يعني انا الانسان هل هي العاطفه الموضوع يمشي الموضوع؟ كيف امتى الواحد بيقدر to manage by heart and when to manage by brains؟ وين الفرق وايش الفرق وكيف الواحد يحكم؟ فلو سمحت تفضل حلل. طبعا follow your heart it means
اعمل بالرحمة لا بالعدل. CEO كان عنده معايير جامدة، معايير العدل. تمام. العدل في تراتبية، حدث خرق للقانون كذا عليه عقوبة، ما عنده اعتبارات أكثر من ذلك. الاعتبارات الباقية ربما دوائر أخرى لكذا. مصيبة كثير من الناس لما يكون CEO أو قائد يخلط بين مهمة القاضي والشيف اكزيكتيف، يخلط بين رئيس الوزراء ورئيس مجلس القضاء الأعلى. عرفت قصدي؟ follow your heart. أنت سمعت ليلى مراد لما قالت أنا قلبي دليلي؟ طبعا. القلب هو على فكرة يعني القلب ليس أكثر من المرآة للعاطفة، لكن من يقود العاطفة هو البرين، هو المخ، هو العقل. لأن القلب ليس أكثر من مضخة دم. Purely in mechanical engineering terms, it's a pure pump. حتى في الاستراكشر وتكوينه وغيره ليس له وظيفة إحساس أصلا. الحواس كلها متصلة بالعقل. عندما العقل يعطي إشارات من خلال الأعصاب ويتحرك الدم من خلال مضخة القلب إلى مثلا أنت تريد أن تدافع عن نفسك، يتحرك الدم من خلال القلب إلى اليد. أنت تقدر اليد ترتفع، العضلة ترتفع وتضرب فيها. فهو ممر ومرآة للعواطف والحواس. فلأنها تمر به، يعني الإنسان يعتقد أنه هو الذي يحس. تمام. هو معايير العقل المنطقية الجامدة، 1 زائد 1 يساوي 2، الرقمية المعادلاتية لا تنفع في هذه الحالات، لكن ينفع العواطف التي يستشعرها القلب من خلال ردة فعله، من خلال ضخ الدم وغيره. تمام. ولذلك يعني ما نبي نخوض في الناحية التشريحية الفسيولوجية، هذه ليست مجالنا. القضية هي أن توظف معايير أكبر. تمام. العقل سيف، غمده العاطفة. وتخيل نفسك تمشي بالسيف بلا غمد، وانت ماشي تحتك ناس قاعدين وازهار موردة وكذا، راح يصير فيها كذا، راح تتقطع. صح. لأن هذا قانون. سيف هذا إذا التقى مباشرة حد السيف بأي سطح قطعه، قانون. صحيح. لكن لما تحط عليه الغمد لا. صح. تمام. ولذلك هذا اللي يسمونه rational decision making. تمام. Passion must be there. Guard ration from hurting much more than deserved. So that's why you follow your heart in this case. And you ask the question, these guys has the potential of seeing. يعني أنا شفت استعدادات لدى هؤلاء الناس لأن يتوافقوا ويترفعوا
إلى our culture أو ثقافتنا، القيم، المعاني، المباني التي نريد. أنا لمستها، حسيت فيها، ما عندي conclusion عقلي، إنما عندي إحساس صح. بأنهم ممكن أن يستجيبوا. تمام؟ ولذلك I follow my heart. الحالة هذه. بينما if I follow pure Russian، والله this is his mandate، he is the CEO، في قواعد عنده، طبقها، طلعت كذا. يعني people are not machine. Measuring people and valuing them is extremely impossible. Therefore, it must be an approach measuring. And when you measure، والله تقول أنا حرارتي 39 بس شكلي كويس، ماني شاعر بحرارة. عرفت قصدي؟ صح. يمكن الميجرمنت غلط. صح. فهذا القياس المتكامل، قياس إنساني يجمع الإحساس والعاطفة اللي هي الرحمة، والقياس الحاد المعياري العقلاني، هذه خلطتها follow your heart. جزاك الله خير. very nice. بس هو ما قال لك شيء لما انت ما you didn't fire the other two. لا هم اكثر من هم 6 individuals. 6. انت you fired only one. yes. وحفظت ب5. نعم. وهو عمره ما لامك على انك انت. لا بعد هيك خلص he left me alone صراحة. كيف he left you alone؟ خلص قال لي انت شوف اعمل اللي بدك اياه. انا قلت له يعني قلت له هذا الرجل حكيم جدا. yes he is. بعدين he knows how to manage. هو he pushed you to the edge and gave you the space to make a decision. he did his part. صح. ترى خذ بالك he rang the bell. دول ما يتوافقون مع الكالتشر مالتنا، راح يكونوا مدمرين، راح يكون معقم لعملك انت. and that what provoked you to excel in guarding this case. احنا باي ذا واي انا وياه ما زلنا يعني احنا اصدقاء طول عمرنا يعني. اكيد طبعا هو رجل. بعدين دائما ارفع، كلكم ناس ارفع من الخلاف، وانا لحد الان باخذ نصائحه وبسمع منه. اي والنعم. دائما ما شاء الله عليه يعني انسان مميز ما فيها كلام. طيب محمد كفايه اليوم اي ثينك. نتوقف هنا اليوم حبيبي ونكمل ان شاء الله. تشاهدون في الحلقة القادمة. وطلبوا من ITS انهم يشيلوا مدير المشروع، فانت قلت لهم ابعتوا معاوية. فاجأ انه الزبون كتير معصب وزعلان. جال طيب يعني صعق، قال ايش اللي بتعمله؟ قلت له انت هلا بدك المشروع يمشي. قلت له اسمع كلامي، بدل ما ان تدافع عن معسكرنا اصبحت يعني دبل ايجنت.